اهلا وسهلا الخوت. اول خروج اعلامي لحارس الامن اللي تضرب في الملعب، اللي كان خرجت عليه اشاعة ديال انه توفى. لا الخوت، هو باقي على قيد الحياة. ها هو في هذا الفيديو هذا اللي غنخلي لكم هنايا كيوضح بانه باقي على قيد الحياة وانه تضرب ضربه خايبة، mais الحمد لله. تفرجوا في فيديو. وانا خويا المسمى ديال هذاك فلان اللي لاحوا لي فيديو واش انني توفيت، انا باقي قد الحياة، وانا دابا في المحكمة ديال الجنايات باقي كنتابع حقي، وهادشي اللي كاين. راه داروني توفيت. انا خويا sécurité خدام في ال terrain، انا جي كنرجع الناس، كنرجع فيهم نيت هما حتى تيصيفط لي حديد على راسي، هذا زهقاتني، رجع بالله حرداتني. راه الناس سابوا الفيديوهات، وانا الحمد لله راه باقي على قد الحياة. ضروري انا دابا راه خرجوا لي تصريح، ونهار 29 واحد راه عندي جلسه معاهم عاوتاني، شهادة طبية كلشي تكلفت بها اخويا، والشركة راه واقفة معايا، والمخزن تا هما راه واقفين معنا الحمد لله. وهذا ما كان. الضربة اللي تضربت اخويا راه فيها 11 كيلو، هذيك رجب الله زعقاتني، ردت الوالدين. هذيك راه كنا جاتني نيشان المخ، الله يرحمني، رجب الله ضربتني ها، راه وريتكم الفيديو، ضربتني ها وطاحت، والملائكة ديالي شدات هذاك خونا سبحان الله، راه فين بغى يلوحها راه طاح، كنا جابها فاس، راه كنت ما كنتش غادي نبقى في الحياة، والحمد لله. الرسالة كنوصل، انا باغي ناخذ اخويا التعويضات ديالي وحقي العينين، ندير عملية تجميله جاتني في وجهي، وهذا ما كان. فين ولينا بعدا في صحتنا بخير وعلى خير، هذا ما كان. اللي خرج منهم سمن وعسل، اللي خرج منهم ما عندي ما ندير، هما كلشي عندهم المخزن راه معانا الحمد لله، شريكتي حتى هي راه واقفة على الشغل، وهذا ما كان. وهنا كنكونوا وصلنا لنهاية ديال الفيديو. هذا هو التصريح ديال الشاب بالتدقيق، وكنطلبوا له بالعافية وربي يشافيه ان شاء الله. بيس ليكم، ما تنساوش الخوت بارطاجيو الفيديو، ديروا اشتراك في القناة. تهلاو.